السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة التصوير بالمصري. معاكم محمد فتحي، ووحشتوني بصراحة، وحشتوني والله العظيم بجد. يعني وحشني نعمل لكم فيديوهات. أتمنى لكم بخير يا رب. معانا النهاردة ريفيو لمنتج هو ترندي شوية، بس ممكن يكون ما انتشرش عندنا قوي، بس هو جلوبالي أو عالميا ابتدى يبقى الموضوع ترندي عند أكتر من شركة، وهو أصغر هيد لايت بقوة 60 واط من شركة كي اند اف الصينية. أنت متخيل؟ احنا بنتكلم في حجم الهيد قد ايه؟ ده هيد يا جماعة، مش ليد لايت صغير اللي هو 6 واط وال10 واط والكلام ده. لا، احنا بنتكلم في 60 واط. 60 واط باي كلر. هنيجي كل المواصفات دي دلوقتي مع بعض، بس نشوف الاول المحتويات العلبة او بيجي مع الهيد ده ايه. طبعا شركة كي اند اف معودنا على التغليف النظيف جدا المحترم. بيجي معاه الكيس دي او الشنطة دي ومن القماش، ومن جوه فيها سيفتي او متبطنه سيفتي عشان الهيد ما يتخبطش او الحاجه اللي جوه ما تتخبطش. وبيجي معاه كمان ريفليكتور صغير كده صغنون بيركب على الهيد عشان لو عايز تحدد الاضاءه في اتجاه معين ما تبقاش الاضاءه منتشره. وبيجي معاه كمان الديفيوزر اللذيذ ده بيركب على الريفليكتور عشان ينعم الاضاءه اللي خارجه من الهيد. بالمناسبه هو سيليكون، حاجه كده طريه خالص. وبيجي معاه وصلتين شحن، وصله تايب سي، وصله دي سي ناحيه تايب سي، والناحيه التانية بيكون مدخل مختلف. طبعا الموضوع بيبقى مختلف عشان طريقه الشحن او قوه الشحن. طبعا قبل ما تشحنه ارجوك اقرا الكتالوج، لان كل شحن ليه واط معين او فولت معين. ما تجيبش حاجه اعلى او اقل عشان تاخد افضل تجربه للمنتج. وبيجي معاه الهاندل الصغنون ده عشان يركب تحت الهيد، وعشان يركب في الستاند، او عشان لو حد هيمسكه وانت بتصور، او لو انت تمسكه وانت بتصور. طب الهيد ده لمين او مواصفاته ايه؟ طبعا زي ما قلنا هو هيد بقوه 60 واط. ده اهم ميزه فيه، اهم ميزتين فيه: الحجم والوزن. هو مش جايب النص كيلو، والحجم اللي هو يعني ممكن احطه في شنطه، يعني شنطه عاديه مش شنطته حتى، يعني ممكن احطه في اي شنطه. بص قد ايه، تتكلم في حجم صغير جدا. وكمان انه ببطاريه، ودي اهم ميزه فيه. يعني انت مش مضطر تمشي بسلوك، او مش مضطر ان انت توصل الكهرباء بقى في اي حته. لا، هو ببطاريه. تقعد قد ايه بقى البطاريه دي يا عم احمد؟ طبعا الهيد ده زي ما قلنا 60 واط، فلو هنشغله على الماكس باور اللي هو ال 60 واط، وهنشغل معاه المروحه عشان هو فيه مروحه عشان التبريد، هيقعد معانا 45 دقيقه متواصل. لو شغلناه على 40 واط هيقعد معانا 75 دقيقه، يعني ساعه وربع تشغيل متواصل. اقول لك انت بقى لو شغلت على مثلا 20% او على 30%، اللي هو ايه، اقل من ال 40 واقل من ال 30 واط، هيقعد معاك اكتر من كده بكتير. طبعا كل ما بتزود قوه الاضاءه كل ما البطاريه بتخلص اسرع، كل ما تقلل قوه الاضاءه كل ما البطاريه تقعد معاك اكتر. يعني فرضا لو هستعمل الهيد لايت ده كريم لايت او كباك لايت بقوه مثلا 10% 20%، اللي هو بنتكلم في حوالي 10 واط مثلا، لا ممكن يقعد معانا اكتر من ساعتين. ومن اهم المميزات كمان اللي في الهيد ده انه باي كلر. اللي ما يعرفش يعني ايه باي كلر، يعني بيدينا كلفن مختلف، ممكن نغير في الكلفن. معانا من كلفن 2700 ل 6500. برضو يا احمد الكلام ده انا مش فاهمه. الكلام ده معناه ان انا ممكن اخلي اضاءه وورم دافيه زي ما انت شايف كده، وممكن اخليها كولد او بارده برضو زي ما انت شايف كده. طبعا الورم دي حسب السيناريو اللي بتصور فيه، ممكن تبقى كباك لايت كده مثلا على الحيطه، او كريم لايت كده مثلا، زي ما انت حابب تستعملها. بس معاك مرونة. طبعا معاك باور، ممكن تعلي الباور، ممكن توطي الباور زي ما انت عايز. ومعاك مروحة ممكن تشغلها وتقفلها زي ما انت عايز. ومعاك في هنا افكتات دي بنتكلم في مثلا حاجات مؤثرات سينمائية شوية، في أكتر من 12 افكت تقريبا. ده هيفيدك لو انت بتصور حاجات سينمائية وعايز تأثير معين لإضاءة معينة. وبنتكلم كمان انه في بلوتوث، يعني اقدر اوصل الموبايل بتاعي عليه واتحكم فيه تحكم كلي، شغله واقفله وعلى الاضاءه واوطيها، واتحكم في الافكتات، واتحكم في التمبريتشر او الكلفن، اخليه وورم اخليه كولد. تحكم عن بعد كليا، مش شرط اروح للهيد بنفسي عشان اظبط حاجه فيه وارجع تاني. كل المزايا دي بصراحه انا شايفها يعني باكج حلو جدا، خصوصا حجم الهيد. احنا يا جماعه انا منبهر بحجم الهيد والتفاصيل. يعني بص، التفاصيل اللي فوق هنا مكان المروحه، الحجم، عارف انت الحاجه اللي هي الكيوت اللي انت ما تتخيلش ان يطلع منها القوه دي. ففعلا ده يعني حجمه هو البيج ديل بالنسبه لحجمه والبطاريه. طيب ده لمين الهيد لايت ده؟ خلينا نكون صراحه، هتشتغل بيه كي لايت او ضوء اساسي لو انت مثلا بتصنع محتوى او بتصور فيديوز خارجيا. يعني انت مسافر واخد اوضه في فندق ومحتاج اضاءه تصور نفسك، وانت عايز اضاءه تنورك،
ده هيبقى كويس معاك، بس مش هتشتغل بيه اساسي جوه الاستوديو. بس جوه الاستوديو ممكن يشتغل معاك اساسي ايه؟ يشتغل معاك باك لايت، يشتغل معاك كريم لايت، يشتغل معاك فيل لايت، هيشتغل معاك كل انواع الاضاءه اللي انت عايزها. كي لايت لو انت اتزنقت فيه بره الاستوديو، تصوير خارجي، بتصور في جنينه بالليل، بتصور ريفيو لحاجه بره، محتاج اضاءه تنورك، لا ده هيديك اضاءه اللي انت عايزها وزياده. احنا بنتكلم في 60 واط. اللي بيصنعوا محتوى دلوقتي بيروح يشتري الباده بتاعت الاضاءه الصغيره دي، او الليد لايت الصغير ده اللي بيكون 6 واط، 10 واط، 12 واط، وبيركبه على الموبايل من فوق كده او بينور بيه، بيديله اللي هو عايزه. بالك انت بقى 60 واط ومعاك ريفليكتور ومعاك كمان ديفيوزر، فلا هتاخد اضاءه كويسه جدا بالليل او الدور، وهو موجه اكتر للاوت دور. طبعا لو حبيت تشتريه هسيب لك لينك الشراء في الديسكربشن تحت الفيديو، واستعمل البرومو كود اللي ظهر لك على الشاشه دلوقتي هنا او هنا عشان تاخد خصم 20% على اي منتج من منتجات K&F الصينيه. بالمناسبه خامات المنتج فعلا خامات كويسه، خامات نظيفه. في جزء جلد جانبي كده اللي هو الجزء ده كده في تكستشر. طبعا هو كله كده كده بلاستيك، مش هيكون حديد طبعا عشان الوزن ما يبقاش معاك كمان تقيل. فيعني كليا كده الخامات فعلا نظيفه وحاجه محترمه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عندك اي استفسار سيبه في الكومنتات تحت الفيديو. لو عايز تتواصل معايا هتلاقي لينك صفحه الديسكربشن تحت الفيديو. بس كده، سلام.